ولد السالفة؟ وين الجنجفة يا ابو تمرة؟ ترى الليلة هند صباح. ايوه، ودي هي الكوتشينة جديدة لينج وفيها مفاجأة كمان. شنو مفاجأة؟ منو مفاجأة؟ يلا قول بالسرعة لا يكون. يا جماعة ترى هند رباعي مو شيء، حالات الهند خماسي ولا بلاش. يا ولد السالفة لا تخاف يا الدبة، توني داق على حسونة باربع عيون جايك تسحب. ها ايه ده؟ حسون حيلعب معانا كوتشينة؟ ده ما يعرفش الفرق بين الولد والشايب، تدري؟ هند لون وجيكري بعد. يهب يا واجه، هند برص، روح مروح ولا وضدك. خلوا الأخير يطلب وخلاص، بعد شنو؟ هم أشيل وأوزع والشباصات يحذوني، لا وبعد أطلب. عدادي بداد. يا باشا ما فيش غير الاول يطلب ويكرمنا بكرمه، تدري يعني. ها؟ اطلب؟ بس انا اخاف اضيعكم بالطلب، الطلب خربوطة. ولا هذا اللي بيسوي زحمة والشارع فاضي. أبقوله سندويسات وبوبس سفن وخلي كثر من الشبساخ. أنا طلبي معروف، بيبسي حجم عائلي ولا على كمر حبيبي. انزين بس ما قلتولي من اي مطعم تبوني اطلب؟ اكو وايد مطاعم بالديرة طالعين. الأرنب الجيعان شقردية، سيارات مزدات وجياتي. الو، مطعم الارنب اليوعان، ابي 5 وجبات همبرغر. حسون اوعى تنسى انا عايز سفن مش بيبسي، تدري يعني. ها؟ ايه اوكي. لو سمحت واحدة من الوجبات يكون بيبسيها 7. يلا يا جماعة، وين العشاء؟ وين هوبا يلا، تدري؟ يا ولد السالفة وش بلاك انت ناكي وراه اللعبة؟ ياكل الهين معناتها من سحب. عزوني انا الهين من تفخت من الشباصات. شنو؟ أنا منسحب، بروح أتغدى لا يحوشني فقر دم من اليوع. نقو يا عباس، ابك تكفى يا ولد. عطنا الجيكر، خلنا هند لون اسود وصد حسون. ابك تكفى. نقو عفاي نقو انت ما يشوف سباصات في حذوني ما يسمع.